السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا انواع النصوص في اللغه الفرنسيه ولا لي تيب دو تكست. اذا كما تعرفوا كاينين بزاف ديال الانواع ديال لي تكست في اللغه الفرنسيه. في هذا الفيديو هذا غادي نطرقوا لهم كاملين وغادي نشوفوا باش تيتميزوا كل نوع باش تيتميز وكيفاش ممكن نديروا باش نعرفوهم. اذا باش نعرفوا النص واش لاين نوع تينتمي. اذا كما غادي تشوفوا غادي نبداو بلي تيب دو تكست ولا قلنا انواع النصوص ولا لي فورم دو ديسكور ولا انواع ديال ولا اشكال ديال الخطاب. اذا تيتسمى لو تيب دو تكست ولا لا فورم دو ديسكور. دونك النوع الاول اللي غادي نطرقوا ليه هو لو تكست ناراتيف ولا النص اللي هو قصصي ولا اللي تكون فيه لا ناراسيون، تيكون فيه الحكي ولا لا ناراسيون، تنكونوا تنعاودوا شي قصه ولا تنرويو شي قصه. اذا تيكون النوع القصصي. النوع الثاني هو لو تكست ديسكريبتيف. هو النوع الثاني قلنا هو النص الوصفي اللي تكون فيه اون ديسكريبسيون تنوصفوا شي حاجه. اذا كل تكست غادي نطرقوا ليه على حده. دابا غادي نشوفوا مختلف الانواع اون غروسو مودو، ومن بعد ان شاء الله غادي نطرقوا كل نوع غادي نشوفوه بوحديته. اذا النوع الثالث هو لو تكست ارغومونطاتيف ولا النوع ولا النص الحجاجي، تيكونوا فيه دي زارغومون. اذا تيكونوا فيه حجاج باش تدافع على واحد الفكره. اذا هذا هو النوع الثالث. النوع الرابع هو لو تكست اكسبليكاتيف هو تكون فيه اون اكسبليكاسيون يعني النص الشرحي اللي تيكون فيه الشرح ديال شي حاجه. والنص الخامس هو لو تكست انجونكتيف ولا النص الزجري، يعني تكون فيه اما ان اوردر ولا تكون فيه انترديكسيون ولا تكون فيه شي غوسيت ديال غالبا تكون فيه شي غوسيت ديال الكويزين ولا تكون فيه ان مود دومبلوا. دونك نمشيو للنوع السادس اللي هو لو تكست انفورماتيف. لو تكست انفورماتيف هو النص الاخباري، يعني اخبرنا بشي حاجه، تيعطينا دي زانفورماسيون على شي حاجه. والنوع الاخير يعني ما كنلقاوهش بزاف ولكن انا حاولت نتطرق ليه في هذا الفيديو هذا، هو لو تكست اكسبريسيف. اذا هو النص التعبيري تيكون فيه اون اكسبريسيون تتعبر على شي حاجه، على ان سونتيمون، على واحد الاحساس ولا اون ايموسيون. دونك كما تتشوفوا كاينين عندنا 6 الانواع هما اللي كاينين في الاول. والنص ولا النوع السابع الاخير هو لو تكست اكسبريسيف، ما تيستعملش بزاف ولكن ان شاء الله غادي نشوفوه حتى هو. اذا قلنا كاين شحال ديال الانواع، كاين لو تكست ناراتيف، لو تكست ديسكريبتيف، لو تكست ارغومونطاتيف، لو تكست اكسبليكاتيف اي لو تكست انجونكتيف، لو تكست انفورماتيف اي لو تكست اكسبريسيف. دونك غادي نبداو بالنوع الاول اللي هو لو تكست ناراتيف. قلنا ولا هو النص القصصي ولا اللي تكون فيه الروايه، يعني تكون فيه الحكي. اذا باش تيتميز هذا شنو هو بعدا في الاصل؟ قال لك النص الحجاجي، النص عفوا القصصي ولا الرواياتي. il raconte un fait تيعاودنا على شي حاجه، ان ايفينمون على واحد الحدث اون سيتيون سون ديرولمون دون لو طون. تنحاولوا نحدوا داك وقتاش تدوز اي دون ليسباس يعني تنحدوا المكان والزمان. et on retrace les étapes et on fixe la durée يعني تنحاول ندير لي زيتاب المراحل ديال الحكي ولا ديال الروايه ديالي وتنحاول نحدد المده. دونك هذا هو النص لو تكست ناراتيف ولا النص الحكي ولا النص القصصي. قلنا تنعاودوا فيه على شي حاجه. اذا اون راكونت un fait ou un événement en situant son déroulement dans le temps et dans l'espace et on retrace les étapes et on fixe la durée. شنو تنستعملوا فيه لي طون؟ بالنسبه لي طون دو ريسي تنستعملوا لو باسي سامبل دو ناراسيون، l'imparfait et le présent de narration. اذا تنستعملوا le passé simple de narration, le présent de narration ou l'imparfait. شنو تنستعملوا كذلك؟ تنستعملوا les indicateurs, les repères temporels بحال puis, soudain, plus tard. وتنستعملوا كذلك spatiaux يعني ديال l'espace ديال البلاصه ديال فين كاين. اذا المكان كنقولوا لا à cet endroit. شنو كذلك ممكن نلقاو فيه on emploie des verbes d'action. تنستعملوا الافعال ديال l'action ديال الحركه بحال courir, venir, passer etc. تنستعملوا كذلك quelques aspects énonciatifs
بحال étude du point de vue de la ou la focalisation نديرو فيه نقدر نلقاو فيه point de vue نلقاو فيه la focalisation يعني وجهة النظر ولا focalisation يعني تنهضروا على داك البيرسوناج واش هو لو بيرسوناج واش هو اللي كتب لنا الرواية إذا تنهضروا على focalisation زيرو ولا la focalisation interne ou externe وبالنسبة لا بريزونس دو ناراتور إذا واش كاين لو ناراتور واش كاين لا بريزونس ديالو تنستعملو لي برونون وكاين لي موداليزاتور وعندنا لو ديسكور إن الديسكور تنستعملو لو ديسكور ديريكت و لو ديسكور انديريكت و لو ديسكور انديريكت ليبر دونك هذا هو النوع الأول ولا هو لو تكست ناراتيف ولا النوع هو قلنا النص الحكي ولا القصصي اللي تنحكيو فيه شي حاجه اذا شفنا لي كاركتيرستيك ديالو دابا غادي ندوزو النوع الثاني اللي هو لو تكست ديسكريبتيف اذا النوع الثاني هو النص الوصفي تنوصفو فيه اذا شنو هو هذا النص هذا اذا لو تكست ديسكريبتيف ا بور بوت دو ديكريغ ان فينومين اذا الهدف من ديالو هو يوصف لنا واحد الظاهره ولا واحد المكان ان ليو ان اتر ولا شي حاجه ان اتر يعني شي شخص ولا واحد شي حاجه حيه ان اتر فيفون و ان اوبجي ولا واحد الشيء سي جينيرالمون لو تيب دو تكست كون تروف دون لي دوكيومونتير غالبا هذا هو اللي كنلقاوه في الوثائقيين في الوثائقيات يعني في لي دوكيومونتير اذا هذا هو النص الوصفي اذا شنو تنستعملو فيه تنستعملو فيه لو طون دو لا ديسكريبسيون اذا تنستعملو فيه زمن الوصف اللي هو لامبارفي و لو بريزون دو لانديكاتيف شنو تنستعملو كذلك تنستعملو دي روبير سباسيو بور لوكاليزي اي دوني دي انفورماسيون سور لي ليو تنستعملو البلايص باش تنحاولو نعطيو اللوكاليزاسيون يعني المكان و تنعطيو معلومات على داك الامكنه ولا الاماكن نمشيو للحاجة الأخيرة هي دي كاركتيريزاسيون إذا تنحاولو نميزو شي حاجة باش تنستعملو دي زادجيكتيف يعني صفات دي كومباريزون إذا تنستعملو لا كومباريزون مقارنة و تنستعملو دي ميتافور كذلك تعابير مجازية في هنايا إذا هذا هو النوع الثاني ولا لو تكست ديسكريبتيف إذا نمرو للنوع الثالث اللي هو لو تكست argumentatif ولا النص الحججي إذا شنو هو هذا النص الحججي إذا il vise à convaincre de la justesse d'une idée إذا تيحاول يقنعك بواحد الفكرة يعني بأنها صحيحة ولا دون بونسي ولا ديال واحد معتقد ولا دان نافي ولا ديال واحد شي حاجة ان افي يعني واحد الراي اون سابويون سور دي زارغومون وتنحاولوا ندافعوا عليها بلي زارغومون بالحجج اي دي زيكزامبل والامثله اللي يكون عندهم من الواقع يعني كيون اون فالور دو بروف يعني اللي تيكونوا عندهم تيكونوا على شكل حجج دونك هذا هو النص الثالث اللي هو لو تكست ارغومونطاتيف اذا كذلك شنو ممكن نلقاو فيه كنلقاو فيه اون تيز اللي هي ليدي سوتوني هي الفكره اللي تندافعوا عليها اللي هي اون تيز و دي زارغيومون هما الحجج و دي زيكزامبل كذلك وكنلقاو سوبجيكتيفيتي انغاجمون دو لوكوتور دونك الحاجه الاخرى اللي كنلقاوها في هذا لو تكست ارغومونطاتيف هما دي تيرم دارتيكولاسيون اذا علاش تنعتمدوا إذا les mots de liaison كنلقاو les connecteurs logiques pour marquer les liens logiques entre les thèses ou les arguments et les exemples donc هادوك اللي تنلقاوهم في un texte argumentatif بحالاش بحال mais car donc parce que puisque إذا هادو تيتسماو les liens logiques ولا des connecteurs logiques ou les mots de liaison دونك الحاجة اللي عاوتاني تنلقاوها في هاد لو تكست argumentatif كذلك تنلقاو les mots exprimant une opinion إذا تلقاو الكلمات اللي تعبرونا على الرأي بحال penser que croire كنقولو je crois que je pense que إذا و les mots exprimant l'appréciation وشي حاجة اللي تنحدو بها الإعجاب ولا le jugement ولا fausse question كذلك تلقاو l'utilisation d'un vocabulaire abstrait إذا تنحاولو نستعملو واحد المعجم abstrait إذا هذا هو النص الحجاجي هادو هما الحوايج اللي تلقاوهم في النص الحجاجي دابا غادي ندوزو النوع الاخر اللي هو لو تكست
explicatif. إذا النص الشرحي شنو تلقاو فيه؟ إذا لو تكست اكسبليكاتيف اللي هو إلي كونسيديري كوم لو نيفو سوبيريور دو تكست انفورماتيف، إذا هو تعتبر هو لو نيفو سوبيريور ديال ان تكست انفورماتيف، يعني تيكون هو بحال تكست انفورماتيف ولكن زايد عليه، بحال زايد شروحات عليه. Elle prépare l'argumentation et cherche à informer, à expliquer et rendre plus clair un sujet que le lecteur ou l'interlocuteur est censé ignorer. Il a une fonction pédagogique. Donc, il a une, هذه راه خصني واحد ليسباس هنايا، راه ايرور دو فراب، إلا بوحديتها وعاد اون. دونك شنو قلنا؟ هذا النص الشرحي شنو تيكون؟ قلنا هو لو نيفو سوبيريور، يعني ديال ان تكست انفورماتيف، يعني تيكون هو واحد النص اخباري شرحي، تيكون فيه شنو زايد عليه؟ زايد عليه تيوجدنا لارغومونطاسيون، اذا والحجه، وتيعطينا المعلومات، كذلك تيحاول يشرح لنا اكثر باش يبين لنا، باش نفهموا داك لانفورماسيون. اذا شنو تلقاو فيه؟ كذلك تلقاو فيه لو بريزون دو لانديكاتيف، لو طون اللي تنستعملو فيه تنستعملو لو بريزون دو لانديكاتيف، و تنستعملو دي تيرم d'articulation de discours pour marquer les étapes de l'explication بحال d'abord ensuite. دونك تلقاو باش تنماركيو لي زيتاب، المراحل ديالنا في هذا النص هذا، تلقاو بحال دابور، اونسويت، اونفان، ولا برومييرمون، دوزيامون، تخوازيامون. اذا تنحاولوا نماركيو بهم لي زيتاب. دونك ندوزو النوع الاخر اللي هو لو تكست انفورماتيف، اللي هو النص الاخباري، تيعطينا معلومات. اذا الى بوغ اوبجيكتيف دو رونسينيي، تيعطينا معلومات، دو كومونيكي دي كونيسونس، يعني تيعطينا شي حوايج لي معلومات sur un sujet donné، يعني تيحاول يعطينا على واحد الموضوع معين. on trouve ce type dans les ouvrages scientifiques، تلقاو هذا في scientifique، donc في les ouvrages scientifiques ديال لا سيونس، دونك في العلوم، وتلقاهم في لي زونسيكلوبيدي، في الموسوعات، وفي لي مانيوال سكولير، وفي لي غيد توريستيك. اذا لو تكست انفورماتيف اي غارمون ليتيرير، غالبا ما تيكونش، هو غارمون نادرا ما تيكون هذا لو تكست هذا ليتيرير يعني ادبي، غالبا تيكون علمي، يعني تيكون في الموسوعات ولا في لي مانيوال سكولير قلنا، ولا في لي زوفراج سيونتيفيك. شنو هي الحاجه الاخرى اللي تلقاوها فيه؟ هي ابسونس d'aindice دو لا بيرسون، ما تلقاوش فيه لا بيرسون تيهضر لينا لا بيرسون، تنستعملو جو ولا ايل ولا اذا بان كاين شي واحد اللي حاضر، ما تلقاوش. وكذلك emploi de présent de vérité générale ou d'actualité، تنستعملو زمن الحقيقه، لو بريزون دو فيريتي جينيرال او d'actualité. وكذلك une typographie mettant en valeur des définitions، دونك تنستعملو واحد typographie باش تنعطيو واحد القيمه بعد التعاريف، وتنستعملو واحد ليكسيك سبيسياليزي، يعني معجم خاص باش تنبغيو نعطيو المعلومات خاصه على شي حاجه. كذلك دي زارتيكولاسيون، تنستعملو كذلك دي زارتيكولاسيون دي كونيكتور لوجيك دو تيب كرونولوجيك، بحال دابور، اونسويت، باش تنحافظوا على داك المراحل، باش نبقاو نعطيو المعلومات. وكذلك تنستعملو ان فوكابولير كونكري، يعني واحد المعجم اللي هو يكون ملموس، يعني اللي يكون معروف. هذا هو النوع الاخر اللي ذكرناه، هو لو تكست انفورماتيف. دابا غادي نشوفوا النوع اللي هو لو تكست انجونكتيف، قلنا النص الزجري. اذا فين تلقاو هذا النص الزجري، ولا شنو هو هذا النص الزجري؟ كاك il pousse à l'action، تيدفعنا باش نديرو شي حاجه، à faire appliquer des consignes، باش نحاولوا نطبقوا شي حاجه. il applique parfois l'ordre ou l'interdiction، وشي مرات يعطينا الامر ولا المنع. on le trouve فين تلقاوه؟ غالبا تلقاوه في لي مود دومبلوا، يعني فاش تنشريو شي حاجه تلقاوه في كيفية الاستعمال ولا لي مود دومبلوا. فاش تنشريو شي اباغاي ولا تلقاوه في لي مود دومبلوا، وتنستعملوه كذلك في لي غوسيت دو كويزين، اذا فاش تنبغيو شي وصفات ديال المطبخ. شنو تنستعملو فيه؟ تنستعملو فيه لامبيراتيف، تنستعملو لانفينيتيف، وتنستعملو لو فيتور اي لو سوبجونكتيف. اذا تنستعملو هاد لي طون هادو ايون اون فالور انجونكتيف، اذا اللي تيكون عندهم واحد
القيمة الزجرية. كذلك تنستعملو لي مو اكسبريمون لوردر، اما لوردر اذا الامر، ولا لو كونساي النصيحة، ولا لا بريير يعني. تنستعملو اوردوني وكونسيي وبريي، اذا هادو هما لي فيرب اللي تنحاولو نستعملوهم في هاد لو تكست هذا. دونك هذا هو النص، قلنا لو تكست انجونكتيف ولا النص الزجري. دابا غادي ندوزو النوع اللي بقى لينا، اللي هو النوع الاخير، اللي قلنا غالبا ما كتلقاوهاش نتوما بزاف، ولكن قلنا نطرقوا ليه ما فيها باس في هذا الفيديو هذا. غادي نهضروا على لو تكست اكسبريسيف ولا النص التعبيري. شنو تيعبر لينا عن ماذا؟ قالك il exprime des sentiments، تيعبر لينا على احاسيس et des émotions، يعني تعابير كذلك. كوم لي تكست داناليز بسيكولوجيك، بحال النصوص ديال التحليل. قلنا بالنسبة للاناليز بسيكولوجيك يعني التحليل النفسي accompagné diffusion lyrique. دونك شنو تلقاو فيه؟ تلقاو فيه بالنسبة لو طون، تلقاو فيه لو بريزون داكتواليتي، إذا الزمن ديال داك لاكتواليتي يعني الحاضر، ولا الزمن فاش تنديرو داك، فاش تنهضرو في داك، فاش نعبرو على لي سونتيمون ديالنا ولا لي ايموسيون ديالنا. دونك تنستعملو لي زانديس دو لا بروميير اي لا دوزيام بيرسون، تنستعملو لا بروميير و لا دوزيام بيرسون. تنستعملو لي تيب دو فراز، اذا شنو عندنا لي تيب دو فراز؟ عندنا اكسكلاماتيف، انتروغاتيف و انجونكتيف. دونك تنستعملو هاد لي تيب هادو في هاد النص هذا. وبالنسبه كذلك تنستعملو لوتيليزاسيون دو بروسيدي ريتوريك، بحالاش تنستعملو بعض لي بروسيدي بحالاش، بحال لي بيربول. شنو هو لي بيربول؟ لي بيربول هي بحال تنحاولو نديرو واحد المبالغه، بحال دابا فاش نبغيو نقولو لشي واحد قصير ممكن نقولوا ليه قزم، اذا هذه تتسمى ليبربول. تنستعملوا لا غراداسيون. لا غراداسيون اما تنمشيو بمنحى تصاعدي ولا منحى تنازلي. وتنستعملوا كذلك لا ليطود. لا ليطود هي فاش تنبغيو نقولوا شي حاجه، بحال فاش تنبغيو نقولوا شي واحد مزيان كنقولوا ليه سو ني با موفي، يعني تنحاولوا نعطيوه لو كونترير ديالها. انت ما بغيتيش تقول ليه سي بون، ولكن كتقول ليه سو ني با موفي. دونك تتحاول بحال تعطيه لو كونترير ديال هذه هي لا ليطود. دونك هذا هو النوع الاخير اللي هو قلنا ما تلقاوهش بزاف فالنصوص، هو لو تكست اكسبريسيف. اذا هادو هما انواع النصوص اللي كاينين اللي غادي تصادفوا معاهم في حياتكم. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو هذا مزيان، ونتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.